كأسا ما نسيت فيها من له وأسع ما ظنيت يصمد ويقاوم لعزيز عصب وأوتار أفكار وأفكار عصب وأوتار أفكار وأفكار فيها من هو السهل تعصب نتيجة ينتمي للأشياء محبي عصاب وأوتار ما هذا الإنسان قال الناس ليعزي يهرب إلى الأقارب مخلي عصاب وأوتار. يوجه الناس بدون خوف يخلق الدوشة بدون تأسف يخلق الكراهية بدون معروف يظلم الإنسان المعروف عصب وأوتار أفكار وأفكار عصب وأوتار أفكار وأفكار أصحاب أوتار يا ناس راني محتار واش اللي صار لاباد هادو هابل هادو يحوسوا على المشاكل رجال المادة ولاو capable يديروا أي شي نال غاشي عادي lâcher les principes ويخرجوها للعيب بلا فهامة رجال مشكل صغير يوصلوها للسما ونساو باللي الدنيا ما هي دايمة وخدتها ندامة هذا اللي غلط مع خوه يدور عليه ليه ليه خطراك الشر انتشر بين البشر اعصاب تاع الناس عادت تتوتر على جال حاجة تافهة خطراك الخير تودر وراح من فوس عادت فاسدة عادت تعبد غير المادة ناس عادوا مرضى الدنيا تملاس هي ب les problèmes والفوضى انسان عادي يخمم غير في مصلحته. اسماعيل لا كان خرجت وليدو جيب لي وحيده كي العادة. ايوا. مع الصورة. مع الصورة. ما تكثرش فيها السكر. ما ديك السكر خلاص. وما تستناش كوكو. يا براك الله غاو ما زبل جوع مسكين. ما يموتش ان شاء الله ما يموتش. سمعت قلت لك عنتر هذا هاو جا بعدا هاو جا ريح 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 ريح. اهلا بسي عنتر. السلام عليكم. صح. هذا وين كنا نهضروا عليك بالخير يا سيدي انا والسيد ها يعني ما عندي ما نقول لك عنتر. على بالي بالخير إيه. صح. هي ليش هضر ادرك خويا. يا خويا الله بعد زرب لي زرب لي يا خويا. خلها ما تقلقش روحك. هاي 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 توفيق هاي انا حاب ندير coupe jeune اخويا هاي. jeune خاطرك ندير لك شوف تحفيفه كما يحب خاطرك خويا. حاب انا نولي jeune خلاص انا retour d'âge. ايه الله يكبرنا في طاعته ان شاء الله. الله يكبرنا في طاعته امين. إيه على بالي ان شاء الله خير عجب. واحد قاعد في دارو يالف normal الى اخره وحده وقاعد يقرب عليه من فوق قريب راح يطيح عليه ال plafond. يا ودير كي جارك ولا حول باب دارك. يلا وصلتني حولت باب داري هذه مده. ايه يا ربي يا ربي جاب ربي سبينوزا مات. ايه سبينوزا هذا ما تعرفه الواحد بقى قاعد يخدم يبدع وما يوضروك l'inspiration يا خويا l'improvisation كل تروح هذا يقول لك جارك من بعد توليو تقطعوا. شكون هيا توفيق هيا خويا رحم بابك. واش اللي يرحم بابك واش هيا واش واش هو واش واش سبحان الله العظيم. بابا والله ما خلانا نعقل ما بابا. ماهوش عبد هذا ماهوش عبد ماهوش جار هذا ماهوش جار. شوف شوف ليه شوف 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 خلاص هذا عبد هذا ماهوش رقبة خلاص. دير لي وحده coupe jeune وخلي الحساد يموتوا. هاي هاي شوف يسمع اسمع واش قاعد يهضر اسمع. خلاص خلاص بركة وناس. هاو ايوا سي عنتر راح عند روحك انت تسمع لهادو خلاص. هيا هيا بركة توفيق اخويا يلا دير لي coupe jeune وخلاص. هاي واش لزلك صغر ذا يظهر لي خير من اللي يلز لي الكبر. هيا صح يلا. توفيقه هيا رحم والديك سربح في فلو راح نباتوا هنا ولا صاحبي؟ يا الجماعة يا الجماعة يزيونا يا سيدي هاكم الصباح وانتم هذا الجار هادو الجيران هذا موش عاد هذا هكذا وهذا يا سيدي يحشموا شوية. ها هو حكم براسته وانتم باقيين ترحيو هذا بابا ما. هيا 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 توفيق هيا هيا كمل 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 يا بابا. انا فنان انا فنان. نعم ايه صح صح. انا نحب نسكن وحدي انا باه نقول لك نحب نسكن وحدي باه نالف bien comme il faut لا تقربيه لا حس لا والو. اني باه نهضر لك لازم الفنان يسكن مع الفنان والطبيب مع الطبيب والفرملي مع الفرملي والحفاف مع الحفاف كاينه منها وال mécanicien مع ال mécanicien. لكل مقال مقام. لكل مقام مقال. نقول لك حاجة، هاني خليتها لك مقام. تحاسب لي سهلة، حطيتها في بلاصتها. يا الميمه يا الميمه، واحد ممنع من لسانها. كي هي كي راجلها طاح الحق صبغطاه. فريدة، خبريني بشريني كيف راكي انت والتوفيق، ياك ça va mieux؟ علاه كنا ça va pas؟ ماشي انا اللي نقول، انا مني تحبيني نعرف. الناس تهدر. واش يقولوا الناس يا لاله؟ نظرة حبيت نسقسيك. تفضل خويا، ما تحشم مني انا. سبحان الله. واش قول لي، مازال تخاف منها ولا مازال لك ترعش منها؟ ها؟ وش دانا الكلام هذا سيدي؟ وش دانا الهضرة هذه؟ يا قول بركة، احنا وحدنا من جماعة خرجوا. كيفاه نقول برك هذا؟ يا كيفاه نقول؟ ما تعرفنيش انا عنتر، عرفتني اليوم ولا كيفاش؟ من وقتاش تعرفني؟ تعرفني انا نخاف، انا تعرفني انا نتلعب، على بالك انا كي ندخل للدار انا الكل في الكل، واحد ما يتنفس معايا، انا كي ندخل ونسرحن في الدار برك، كي نسرح كي نقعد في الباب ونحط يدي في الباب وندير تموت، ما بقاش عينيها ما تهزمش، تدوب كي الشمعة. إما لا حابة تعرفي واش راهم يقولوا الناس يا فريدة حبيبتي، لو كان ماشي قلبي عليك أنا ما نعاودلكش الهضرة. راهم يقولوا الناس ماشي أنا، أكي تعرفي حبيبتك نوال ما تزيد ما تنقص، أنا كون ماشي نحبك وقلبي عليك واش رداني على نعاود لك في الهضرة. راهم يقولوا يا فريدة باللي انتي والتوفيق الدواس كل يوم وحسكم طالع لبرا والجيران تدخل في روحها. راهم يقولوا ماشي انا فريدة، وراهم يقولوا باللي زعما ماشي التوفيق، قال لك توفيق عاقل، قال لك انت يا فريدة اللي تحبي تمشيها la baguette. انا وتوفيق ديما في الدواس ونحقر فيه انا ونحب نمشيها la baguette. الا كي تخزري فيا هكذا فريدة ما كيش مامنتني؟ لا لا ماشي انا، نقول لك الصح كي تعرفيني انا خاطيني ال politique، ولا ما امنتينيش هاي مريم قولي لها. انا والو اختي ما تدخلنيش في les affaires تاعكم. سبحان الله حبت تدخلني بالسيف حتى ندير على بالك. صح يا نوال، ها هو الوجه نتاعي كي عدتي تسمعي كلام الناس وزيدي تشيعيه. عمي عنتر هنا. اسماعيل شوف ترى الولد هذا واش يقول. شوف هذا النوار اللي طلبوا عمي عنتر. عمي عنتر صحيت يا وليدي صحيت. النوار تاع عمي عنتر. تاعك عمي عنتر. حط لي حط ولا غير حطني لوحدها. شوف حطها. حط لي والله يا سيدي الطفل هذا خلاص خلاص. كي عدنا نحقر في راجلي توفيق ونمشي فيه على باكات، انت الناس تيقولوا عنتر راجلك ما يخليكش تنفسي خلاص، ترقدي بطريحه وتنوضي بطريحه. الناس اللي يقولوا مانيش انايا. على بالك فريدة عندي بزاف ما ضحكتش ضحكه هكذا من قلبي. عنتر يرقدني بطريحه وينوضني بطريحه، ياك هذه كاع غيره على خاطر شافوني انا وعنتر متفاهمين. يغيروا، قولي انايا بالك يغيروا مني وخليهم يهضروا عليا. عنتر ليك النوار هذا؟ لا ليها هي. ليها هي. اليوم عيد ميلاد زواجنا. ايوه وماذا بيا ندير لها مفاجأة. صح عندك الحق. عنتر ما تخاف منها. نقول لك توفيق. ايه نقول لك حاجة. ايه قرب ودنك يا واللي خاف نجا. فالدار انا هي المعلمة، الراجل ما فيهش الامان خلاص. واذا دخل لك بالورد يا واحد النية كيما راكي تقولي، عرفي باللي راهو عاملها. كبيرة ويتخبى ورا الورد بالعمايل نتاعو. يا وحد النية عنتر. ايه عنتر. في الدنيا هذه تكوني او لا تكوني. صح. مش مبدا. تليفون. ايه راح. هم يعيطوا. ما تنساش وش قلت لك. متهني خلاص متفاهمين. Oui oui. اسمع راني نطول شوية. او تتعطل. معليش يا سيدي معليش ماشي. روح وجد الغدا كي العادة. ايه لا كي تجي تلقى الغدا خلاص. Oui خلاص. وكي نجي نلقى كل شيء واجد، فهمت؟ يعني في الخدمة درك وكيف تحب. خلاص قلت لك. متفاهمين. جيت تلقاني. هيا صح اخويا. معليش متفاهمين. منين هذو منين؟ من العاصمة من فوق يعيطوا الشخصيات على بالك، ياك تعرف المسؤولية واش راح دير. مسؤولية تاع الدار هذه. توفيق. هناك توفيق لا تخاف منها، ما واش كاين؟ نعم لا واش كاين؟ اكيد تعيطي واش حاسبه روحك هذه؟ قولي فهميني واش علاش تعيطي؟ اكيد تعيطي واش حاسبه روحك هذا؟ حسبتك la coiffure؟ La coiffure عجبتني la coiffure. واش حسبتيني jury تاع الحفاف انا؟ jury تاع les coiffeurs ولا شنو هي هذا؟ درت لي الغدا راني جيعانه ميته. شوفي يا مرا اسمعي افهميني مليح، اني من الصباح وانا في الكوزينة. شوفي يا روقاتي، شوفي من اليوم هذه الاولى وهذه الاخرى، وما بقيتش نزيد نسمع الهضرة هذه خلاص، وما بقاش لبرا خلاص، ما بقيتش هذه الكوافير ولا كوافير وما نعرفوا شنو. شوفي يا انا يا انت، شكون الراجل هنا؟ فهميني قولي شكون الراجل، انا ولا انت؟ شوفي ما نحبش تمسخير هذا واش تشري الغدا ولا لا، عينك في الغدا طيبيه بيدك انت، فاهمه؟ فهمتيني ولا لا؟ سعدي فرحي راني نشوف فيك وليت واش كان؟ فهمني غير خير. الخير واش ما كانش اللي يضحك معاك، اللي يضحكوا برك يعني نجربوا. فريدة ما تغشيش فريدة، راني درت لك واحد الغدا تاكلي صباعك معاه يا فريدة.